اذا انت تدافع على السينيغال، حنا شكون اللي يدافع علينا؟ هو يدافع عليكم حمدي شجيع. يا اخي حمدي شجيع اعلامي في القنوات الجزائريه، انا مانيش اعلامي، انا واحد ما هو يخلص فيا. يا اخي يجيبوه كضيف محلل، يحلل الفوتبول ويحلل السياسة ويحلل المرامط، فهمت؟ ويحلل حق الملح، فهمت؟ يحلل المرميطه، يقول لك bon لازم دير شوية كمون هنايا زيادة، وهنا تنقص الملح، وهنا تكثر الماء باش تخترها وكذا. يحلل لكم في كلش هو. انا ما نعرفش نطيب، تسمى لو كان تحطني par exemple تديني لسميره، قناة سميرة هذيك، ما نعرفش. انا البيتزا carrée نعرف ناكلها مثلا، ما نعرفش كيفاش يخدموها. هو يعرف خبز الدار وكذا والبقلاوه او يدافع عليكم حمدي شجيع، وانا خلوني ندافع على السينيغال خويا العزيز. هذا ما كان، نبنت روحي، نصبغ روحي كحل، d'accord، وهذا ما كان، هذه هي. والجاري إيه. لا لا لا، ما شاء الله سيد مثقف، المتابعين تاعو راهم يستفادوا منه الكثير، يعني بسم الله ما شاء الله. قال واش ندير انا مع المصريين؟ ما عندهم ما دخلني يعني. هو جزائري اكثر مني كاع.